نادي بولونيا أن يطلب تخفيض راتب الطايدان، خاصة أنه لاعب حبيس كرسي الاحتياط. demandé يحبطوا له في. نعم. وعلاش على حسابك حبطوا له؟ قلت لك بانه حبيس كرسي الاحتياط، ربما يرون بانه لا يستحق مبلغ مليون اورو اللي هو يعني بالعملة الجزائرية في العام حوالي 20 مليار سنتيم. لو كان جا joueur مليح و de qualité، c'est rien du tout 1 million d'euros في العام. Mais comme c'est un joueur، بداو يفيقوا في اوروبا، بداو يفيقوا بزاف اللاعبين بلي ال niveau حابط محمد. Mais non seulement هذيك la somme، و je suis sûr يكونوا حبطوا له بزاف، ربما هو يكون عارف شحال يكونوا حبطوا له بالبزاف باش اللاعب يقول لهم هذه ما نقبلهاش باش يروح. مبول انت c'est des joueurs très moyens محمد، طايدار وجماعه بزاف لاعبين اللي تاعنا اللي هم c'est des joueurs très moyens. تفضل.